عليكم السلام محبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية في كتاب الحج. ونحن هنا نتحدث بقى عن غارات الأعراب، أعراب نجد، على قوافل الحج، وهذا الذي تسبب مع سبب سابق في أن يحصر الحج في أسبوع واحد اللي هو البداية. ومع هذا، مع الحصر الأسبوع واحد، ما كان يعني تحدث غارات من الأعراب، أعراب نجد، وكنا بنسميها في الحلقة اللي فاتت غارات علمانية، لأن المقصود بها هو مجرد السلب والنهب، وكان يحدث أحيانا قتل على الهامش. آه، طبعا لما يحصر الحج في أسبوع واحد، معنى كده إن أي واحد تاني هيحج وهو ماشي يبقى يعني ضاع، لأن مش معاه حراسة، مش معاه حد إلى آخره. يعني واحد ياخد عيلته او 20 نفر او 30 نفر ويمشوا في السكه، هيتقابلهم الاعراب وتاكلهم وتخلص الموضوع. الخطوره هنا بقى حين تحولت الاغاره من الاعراب على الحجاج من مجرد سلب ونهب الى جهاد، يعني ان يكون قتل الحجاج دينا. وحكايه يعني لما يكون واحد مجرم عادي وبعدين تجي له وتقول له لا، ده انت لو عملت كده يبقى ده جهاد، يبقى هو هيمارس الجهاد بتاعه، يمارس القتل بتاعه والقتال بتاعه على اساس ان هو جهاد وان هو قربة يتقرب بها الله سبحانه وتعالى. ده بقى الشغل الشيطاني اللي على ودنه يعني. وخلي بالكم طبعا قريش بدأت برضو واقنعت الاعراب زمان ان انت لما تروح تفتحوا اما النصر واما الشهادة وهتخشوا الجنة. فتفانى الأعراب في الفتوحات، وبعدين لما لقوا أن قريش ضحكت عليهم فتحولوا إلى خوارج ويقتلون الناس باسم الحاكمية، أن حاكمية إلى الله يعني بشعار ديني. وبعدين بقى قلنا لما الموضوع رجع ما عادش فيه تجيش أو تجنيد للأعراب، فأصبح الأعراب ينتهكون حرمة الحج، يقتلون الحجاج بس بسبب علماني، يعني مجرد السلب والنهب. المشكلة بقى حين ظهرت القرامطة، والقرامطة دول هو نفس الأعراب، بس بقى إيه، اخترعوا سبب دين، هم كانوا عاملين نفسهم شيعة، وأصبح قتل الحجاج لديهم سواء في السكة أو في مكة بيعتبر جهاد. وبالتالي بقى الموضوع لما عملوا كده اختلفوا عن غارات الأعراب العادية. الغارات الأعراب العادية كانت بتقتصر على الحجاج الذين يقطعون بوادي نجد. لا، القرامطة بقى عملوا الجهاد بتاعهم وتوسعوا ودخلوا بقى في سوريا وفي العراق ويقتلون الناس لا يعني يبكون على أحد. يعني لما دخلوا مش عارف ايه الطبري تكلم بقى لما دخلوا الرقة ودخلوا مش عارف ايه، ويعني قتلوا، حتى بقول لك ترك المدينة الفلانية وليس فيها عين تطرف، وقتل حتى الحيوانات والقطط والكلاب، وقتل حتى صبيان الكتاتيب. ده القرامطة. فهم كان عندهم الاستئصال، وده يعتبروه دين وبيخشوا الجنة بالسكة ديت يعني. ده طبعا الجماعة الوهابية بيعملوا نفس الكلام في التفجيرات إلى آخره. المهم اللي يهمنا احنا طبعا في موضوع الاعتداء على القوافل. وده في الحالة ديت عن اعتداء القرامطة على القوافل. خدوا نفس السكة بقى، انهم مش مجرد انهم بياخدوا الاموال والتحف والحاجات اللي مع الحجاج، لا، هم يقتلون الحجاج اساسا. فناخذ بقى من المنتظم لابن الجوزي في عام 311 عرض ابو الطاهر الجنابي اللي هو زعيم القرامطة ركب حجاج العراق ومعه 1000 فارس و1000 راجل. بيقول لك فوضعوا السيف واستباحوا الحجيج. يعني استباحوا يعني استحلوا، يعني معناها عملوا ان قتل الحجاج ده حلال بل فريضة. يقول لك وساقوا الجمال بالاموال والحريم، وهلك الناس، طبعا اللي نفد منهم، هلك الناس جوعا وعطشا، ونجا من نجا بأسوأ حال. لما وصل الخبر إلى بغداد بقول وقع النوح والبكاء في بغداد وغيرها، وامتنع الناس من الصلاة في المساجد، بسبب ان يعني الغارة هنا بقى ما هيش غارة عادية، لا، ده الغارة هنا معناها استباحة قتل الجميع، واللي نفد ما عرفش ينفد، يعني قل من نجا منهم يعني. في 312 في العام التالي
يقول ابن جوزي في المنتظم: ورد الخبر في محرم هذه السنة أن أبا طاهر بن أبي سعيد الجنابي اللي هو زعيم القرامطة ورد الهبير ليلتقي حاج سنة 311 في رجوعهم، وأوقع بعض الحاج ومضى بعضهم على غير الطريق، يعني هم راجعين يعني. فعرضهم أبو طاهر وقاتلهم يوم الأحد 12 من ذي الحجة سنة 312، فقتل منهم قتلا مسرفا، يعني بدون رحمة، يعني اللي قدر يقتله قتله. وأخذ جمال الحاج وسبى من اختار من النساء والرجال والصبيان، وصار بهم إلى هجر. هجر هو اللي عملها عاصمة له، كانت جنب الخليل يعني. وترك باقي الحاج في موضعهم بلا جمال ولا زاد، فمات أكثر الحاج بالعطش والحفاء، وحصل له ما حزر، يعني قالوا يعني تقريبا من الأموال 1000 دينار، ومن الأمتعة والطيب وغير ذلك نحو 1000. وكان جميع عسكري نحو من 800 فارس ومثلهم رجالة يعني كل العسكر بتاعه كان 800 راكبين فوارس و800 من الرجال. وكان الولد ده اللي هو أبو طاهر ده كان عنده 17 سنة بس، وهزم جيش عباسي كامل. ليه؟ لأن الناس دول بقى عندهم عقيدة، هو هيقتل ويخش الجنة. 323 يقول بقى يعني يذكر ابن الجوزي ان ابو سعيد الجنابي القربطي هزم جيشا عباسيا يحرس قافله من الحجاج، وكان يقوده القائد لؤلؤ. ده لؤلؤ طبعا ده قائد تركي، فانهزم الشيخ لؤلؤ. يقول ابن الجوزي: واكثر ابو طاهر القتل في الحاج، ونهب ورجع من سلم الى بغداد، وبطل الحج في هذه السنه. وكانت الواقعه بينه وبين لؤلؤ في سحر يوم الاربعاء 12 ليله خلت من ذي القعده. في عام 429 يقول ابن الجوزي ان القرامطة اعترضوا قافلة حاج في طريق مكة بالعقبة، فقاتلهم وسبوا من النساء ما أرادوا، واحتووا على ما في القافلة، فأخذوا ما قيمته 2000 دينار. ثم صار القرمطي إلى الشقوق، فقام بموضع بالبطالية ينتظر القافلة الأخرى، فلما وفاته لقيهم بالهبير فحاربوه يومهم ثم انصرف عنهم. فلما أصبح عوادهم القتال، فلما سمع عطش أهل القافلة وهم على غير ماء، فاقتتلوا ثم استسلموا، فوضع فيهم السيف، فلم يفلت إلا اليسير منهم وأخذوا جميع القافلة. ده هنا بقى الاعتداء على الحجاج هو اعتداء جهاد بالضبط، زي ما الجماعة الوهابيين يروح يفجر نفسه ويقول لك يعني ايه هنخش الجنة والحورين هتقابلنا على طول، مجرد ما تقتل نفسك وتقتل الناس الغلابة اللي حواليك يبقى انت هتخش الجنة. اهلا وسهلا بكم احمد ورجاكم على القرآن في قناة القرآن في موقع اهل القرآن. تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.